انت بتسرقيني يا سعاد؟ ما كانش في حد موجود غير انا وانت يا احمد. يعني ايه؟ يعني جوزك اللي سرقك؟ امال انا هقول ايه؟ طيب فلوسي ومش لاقياها وما كانش حد موجود غير انا وجوزي، معناها ايه؟ انا ما خدتش حاجه يا سعاد، وشوفي فلوسك فين. واظن بقى خلاص نقفل على الموضوع ده، ما تفتحيش معايا الموضوع ده تاني عشان بجد انا اتخنقت. هتكون راحت فين بس يا ربي؟ بقول لك يا احمد، انا امبارح كنت حاطه فلوس القبض بتاعي كله في قلب الدرج اللي في التسريحه، بفتح الدرج دلوقتي ما لقيتهوش. طب اهدي بس، هيروح فين؟ اكيد ده في الدرج هنا او في الاوضه الثانيه. قلبت الدنيا، وانا حاطاه في الدرج، والله انا متاكده ان انا حاطاه في الدرج. انت ما شفتوش يا احمد؟ ما شفتش حاجه. امال هيكون في حرامي في البيت يعني ولا ايه؟ طيب حرامي ايه يا بنتي؟ هو في غيرنا انا وانتي؟ انا شقيانه وتعبانه بالفلوس دي. طب اهدي بالراحه بس كده ودوري عليهم هتلاقيهم. طب بقول لك قلبت الدنيا كلها وانا حطاهم بايديا دول في قلب الدرج، هيكونوا راحوا فين بس يا ربي؟ ما كفايه ماتش بقى يا حاج بقى، عايزين نشوف التمثيليات. خد الريموت اعمل اللي انت عايزاه. ايوه كده، الله يصلح حالك. بقول لك يا ماما انت وبابا، انا هروح انا بقى، انا قاعده بقالي كتير واحمد زمانه جاي من الشغل، اروح اعمل لقمه. طب انا عايز اسال سؤال بقى يا سعاد. ايه؟ انت من ساعه ما جيتي وانت وشك مخطوف، عايزه اعرف فيكي ايه؟ بصراحه بقى كده يا ماما، انا متضايقه من اول امبارح. ليه يا بنتي، في ايه خير؟ اول امبارح خدت القبض بتاعي وحطيته في درج التسريحه زي ما بحط كل شهر، اصحى من النوم ما الاقيش القبض. تقول ايه؟ اصحى من النوم ما الاقيش القبض يا بابا، ما فيش غير انا واحمد اللي موجودين. طب يمكن وقع منك يا بنتي وانت جايه ولا حاجه؟ حاسبه على كلامك، مفيش الا انا واحمد اللي بتتهم جوزك، اوعي. طب امال معناها ايه ان انا احط فلوسي واصحى ما الاقيهاش؟ انا ممكن اصدقك في حاله واحده، لو انا مش عارف احمد ده كويس قوي وافقت عليه عشان امانته وتربيته واخلاقه وابن ناس. يا ماما انا خدت القبض من هنا حطيته من هنا، ما تقوليليش ضاع ولا تقولي افتكري يا بنتي، يمكن وقع منك كنت ماشيه من الشنطه ولا حاجه، افتكري. لا انا واثقه وعارفه ان انا جبت وحطيت القبض في قلب الدرج بتاع التسريحه. بس طول عمرك ما انت بتشتغلي وهو بيشتغل وفلوسكم الاثنين واحد، هيمد ايده على فلوسك ليه يا ما هو سعاد؟ ده اللي هيغيظني، وانا هموت واعرف ليه لو هو اللي خدهم يقول لي انا خدتهم، وخدهم ليه؟ لكن انا اتفاجئ ان فلوسي مش موجوده واجي اساله يقول لي ما اعرفش، وانا اسال نفسي طب انا اللي حطاهم. طب اسمعي، ما انا هتجنن، عايزه اعرف الفلوس راحت فين. اهدي بس، اوعي كلميه بالشيش كده بالهداوه وشوفي ايه الدنيا. جايز خدهم، جايز مزنوق، حد من اصحابه مزنوق في قرشين خدهم نسي يقول لك. بالراحه كده وكلمي يا بنتي بالراحه، يمكن. احمد محترم. حاضر يا ماما هعمل كده، انا هروح. ولو ما وصلتيش لحل سيبيني انا اتكلم. ماشي يا بابا، يلا ان شاء الله خير، مع السلامه يا بنتي، سلمي على احمد. معانا يا بنتي عشان الحق اعمل الاكل بس عشان هو زمانه جاي من الشغل. سيبها يا حاج بقى، الله يسهل لها، ربنا يسهل لها باذن الله. سلاها بتضحك منك. جيب المسلسل احسن منك. يا سعاد على السلامه يا احمد. الله يسلمك يا حبيبتي. ايه كنت فين كده؟ كنت على قهوه، انا جيت ما لقيتكيش، وانا عارف انت النهارده هتعدي على والدتك تقعدي معاها، فرحت مغير، قلت انزل اشرب كوبايه شاي كده مع اصحابي عقبال ما تيجي. فين فلوسي يا احمد؟ فلوس ايه يا سعاد؟ فلوسي ايه بتاعت الشغل اللي انا جيت وحطيتها في درج التسريحه ومش لاقياها لحد دلوقتي. انت بتتكلمي ليه كده يا سعاد؟ انت بتسرقيني يا سعاد. ما كانش في حد موجود غير انا وانت يا احمد. يعني ايه؟ يعني جوزك اللي سرقك؟ امال انا هقول ايه؟ طيب فلوسي ومش لاقياها وما كانش حد موجود غير انا وجوزي، معناها ايه؟ عيب يا سعاد لما تكلميني بالاسلوب دوت، عيب. انت اول مره تكلميني وتقولي لي فلوسي وفلوسك. انا فلوسي مش لاقياها يا احمد، اللي طالع عيني بيها طول الشهر ده. لو انت مكاني يا احمد ما كنتش هتسكت. لو انت اللي خدتها قول لي ايوه يا سعاد انا خدتها عشان اعمل بيها كذا، وانا هسامحك واقول لك مش عاوزاها. انا ما خدتش حاجه يا سعاد، وشوفي فلوسك فين. واظن بقى خلاص نقفل على الموضوع ده، ما تفتحيش معايا الموضوع ده تاني عشان بجد انا اتخنقت. والله انا شاكه اللي انت خدتها ومحدش خد الفلوس دي غيرك. ده ايه النور ده يا حماية؟ تعالى اتفضل. نورك يا باشا، نورك. بس ايه المفاجأة الحلوة ديت؟ هي مش مفاجأة ولا حاجة. سايب سعاد هناك وجاي تقعد معايا. سعاد وامها، ده انت يومك اخبر. عمالة تعيط لامها وتشتكي ودموعها صحة والقرشين اللي ضاعوا منها واجعينها. بس بقول لك ايه، محدش خد الفلوس دي الا انت، اكيد كنت مزنوق في حاجة. بص يا حماية، انا هتكلم معاك بمنتهى الصراحة. انا فعلا انا اللي خدت الفلوس ديت. بس لازم تفهم انا خدت الفلوس دي ليه. انا كنت في موقف صعب، انا كنت ما بين الحبس وما بين ان انا ادفع الفلوس ديت. يا ساتر يا رب. معايا زميلي في الشغل قال لي اضمني في موبايل، ورحت معاه وضمنته. عارف ليه؟ عشان فرحت ان هو قال لي هديك 1000 جنيه لو ضمنتني. وانا قلت هفرجها على بيتي وعلى نفسي وعلى مراتي بال1000 جنيه ديت، ما هي كانت منسيه مش جايه. وفرحت بال1000 جنيه.
ومضيت وهبق هو. وساب الشغل وعمال ادور عليه مش لاقيه. يعني هو حمار ساب شغله عشان خاطر حته موبايل؟ ما هي المشكله دلوقتي لما بيكون حد ضامن حد، دلوقتي البنك بيدور ورا مين؟ الضامن غارم. بيدور ورا الضامن، ما بيدورش على اللي خد الحاجه. لا. وهو ده اللي حصل. فاضطريت، مش عارف اعمل ايه، هتحبس. فاضطريت ان انا اخد فلوس سعاد عشان اسدها. اعمل ايه طيب؟ اتحبس؟ لا. طب كنت هترجعها ازاي؟ ما فكرتش ارجعها ازاي. والشهر اللي جاي هتعمل ايه؟ مش عارف. واللي بعديه؟ مش عارف. عموما ما تشيلش هم. بس اقول لك انا ما رضيتش اتكلم مع سعاد. كنت هقول لها ايه؟ كنت هقول لها ان انا ضمنت واحد عشان خاطر 1000 جنيه. هتقعد تضحك عليك. هتضحك عليا وهتسمعني الكلام ومش هتسكت. وتنزلها لك على النت وتفضيحك. بص يا احمد، طبعا انت عارف ان انا زي ابوك، وانا بعزك وبقدرك زي ابني بالظبط. انا عارف والله. وعارف انك في زنقه ومش هسيبك مبدئيا كده. بس ما تردش ايدي ولا تعمل لك وشها من سكات كده. فلوس اهي، روح ارميها في اي ركن في الشقه وكانك بتدور، وايه كانك لقيتها. وبعد كده هساعدك في الباقي لحد ما تخلص الموضوع ده، بس بشرط اوعى تمد ايدك على اي حاجه ايا كانت، ماشي؟ ولا تضمن حد، لان الضامن غارم. ضامن غارم. لو ما كانش الفلوس دي في البيت كنت زمانك محبوس، ومش هتقول لنا ومش هنعرف. انا عمري يا حماية ما مديت ايدي على حاجه مش بتاعتي ولا فلوس حد. يا ما انا عارف. بس حسيت وانا باخد فلوس مراتي ان انا مش بسرقها. حاسس ان انا وهي واحد. ما واحد امتى بقى؟ لما اكون اجيب غيرها. بس اجيب منين؟ إيه؟ انا ما فكرتش. لو ما كنتش سديت الفلوس في ساعتها حبس، كنت هلاقي الحكومه على باب بيتي. لا قدر الله. الحمد لله، الحمد لله ان احنا برضو ربنا سترها معانا ومعانا قرشين نساعدك. ما انا ما ساعدتش بنتي وجوزها، ساعد مين؟ ربنا يخليك يا رب. ماشي يا حبيبي، ولا يهمك. ولو اي حاجه قد ده 10 مرات انا تحت امرك. واكيد لما ارمي لها الفلوس دي في اي حته وتلاقيها هتشيل فكره ان هي تظني فيا وحش وتشوفني بصوره مش كويسه. انا كنت شايل هم ان انا اكون شكلي وحش قوي قدام مراتي واكون صغير قوي. خايف من مراتك ومش خايف من ربنا. خايف من ربنا طبعا. ما اللي بيسرق مراته يسرق اي حاجه. الحمد لله ان لحقنا الموضوع. بس ربنا عالم ان انا خدت الفلوس دي ليه وازاي وعشان ايه. مش بنيه حاجه وحشه والله، عشان احل موقف بس. احمد ربنا دي ان انا حماك يا. ربنا يخليك ليا يا رب، ما تحرمش منك يا يلا رب. انت ابويا التاني والله. كأن انا قاعد على القهوه بقى، وانت وروح اعمل بقى اللي هتعمله وخلصني من القصه دي، عشان بنتك صعبان عليا والله. مش عارف اقول لك ايه. ولا حاجه. كلام قليل قوي ان انا اقوله لك. ما انا ابوك. طبعا. ولا يهمك. شوف انت عايز تعمل ايه وانا من عندي قبل عندي. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك يا احمد. حماية عامل ايه وحماتي؟ كويسين بيسلموا عليك. الله يسلمه. خدي. ده ايه ده يا احمد؟ بصي عليهم كده شوفيهم. دي فلوسي بالاستك زي ما هي. عرفت بقى ان انت كنت ظلماني؟ ايوه لقيتها فين؟ على فكره انا ما نزلتش من البيت النهارده، واصريت ان انا اقعد عشان اقلب البيت كله، ولقيتهم موقعين ورا درج التسريحه يا ستي. انا ما دورتش ولا درج التسريحه. عشان تعرفي ان انت كنت ظلماني. حقك عليا يا احمد، ما تزعلش مني، انا اسفه. بس والله الشاكي كان هيقتلني. كنت عايزه اعرف فلوسي راحت فين وما لقيتهاش في الدرج. احمدي ربنا ايه، فلوسك موجوده اهي. والله انا بص، انا كنت متضايقه ان انا ما كنتش لاقيه الفلوس بس، وكنت هموت واعرف هي راحت فين. مش عشان انا عايزه الفلوس، لا انا كنت عايزه اعرف هي راحت فين بس. انت عشان فلوسك حلال فربنا كرمني وقدرت الاقيها. حقك عليا، سامحني لو انا ظلمتك وقلت ان انت اللي خدتهم. انا مسامحك وعمري ما هزعل منك. بس في حاجه. ايه؟ انا قلت لامي وابويا ان انا مش لاقيه الفلوس وكنت شاكه فيك، هتسامحني؟ انا مسامحك في اي حاجه. طب الحمد لله. دايما كده انت تسامحيني وانا سامحك عشان يكون بينا التسامح وتبقى حياتنا كلها حلوه. واوعدك اول فلوس هصرفها من الفلوس دي هجيب لك بقى طقم حلو قوي. انا مش عايز اي حاجه، انا عايز اشوف الابتسامه دي على وشك بس. ربنا يخلينا لبعض وما يحرمناش من بعض ابدا. يا رب يا قلبي. وسامحني لو انا ظلمتك. يلا بقى قومي اعملي لنا لقمه حلوه كده. عيني احلى لقمه هعملها.